السلام عليكم. شلونكم؟ رجعت لكم. عندي شغلة ما بيها اليوم درس عند اخوي علاوي، دراجته زعرة. هاي الزعرة مالته بدلها، راح لصاحبه مصلح مبدله التاير شادلها جديد. بس شنو الشغلة؟ الكعكة تعبانة ما مبدل هي. قامت الدراجة تطلع صوت، وواحد هم من الزقاي قال لي الدراجة من راح تهم من يم المصلح. فتح الصالونسة والصالونسة قامت عد تطلع صوت. اخوان الشغلة سهلة ما بيها شي. إيه شنو الشغلة؟ هسه انا فتحت لكم الصالونسة على مودكم وراح اوريكم اياها. هسه راح اراويكم شنو السبب قاعد يخلي الصالونسة عندك تطلع صوت. شوفوا هسه السيليكون، انا هسه فتحتها لا ماخذ سيليكون ولا فرش شي. شوفوا السيليكون ماكو، على السيليكون القديم باعوا لها، على السيليكون القديم. والشغلة ما بيها الكعكة ما بيها السيليكون، والكعكة ميتة. شوف شلون صايرة صغيرة من التاير الاخير، قام شاتها اله. السيليكون ما حاط لها، هاي تطلع صوت لما تطلع صوت. انتو بعد حكموا شوفوها، طلع صوت لما تطلع. انا هسه قلت له باكر نجيب لك وحده، هسه انا ما جايب وحده بس على مودكم. مو هذا شويه صديقي قال لي بيها الشغله، هي هاي الشغله. وهذا السيليكون تحط لها، تفتح السيليكون وتحط لها سيليكون تسلكنها شي قليل، حط لها تجي قبل قعدتها. هاي شويه قديمه تعبانه اللي يصير بيها بوز منها، يصير بيها بوز لجوا تحطها. وهاي على البوشه، تقعد البوشه وتضب البراغي ينتهي الصوت. واتمنى منكم الاشتراك بالقناة مالتي على مود كل شي جديد ينزل لكم تستفادون.